ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالي العزاز، اليوم بغيت ندير واحد الطويجين. هانتوما ها هو الطاجين، راه عندي الطاجين اللي كنت شاركت معكم كبير ما شاء الله، طاجين العائلة. كان عندي طويجين صغير وتهرس، دابا ان شاء الله غادي نعاود عاوتاني نشري شي. الا بغيت هكا ندير غير شي حاجة خفيفة ولا هني عندي بطاطا. شوفوا البطاطا ما شاء الله خوتي وبطاطا متتبعين، انا ما كنغسلهاش، هانتوما شنو ما كتخطاش، كتبقى زوينة. كنجيبها وكنديرها هكا بميكا ديالها في الثلاجة، وكنخلي ميكا هكا معاوية، نديرها بميكا باش ما كتبقاش تصرف في الثلاجة، وكتصبر كتبقى معايا مده طويلة. هنا عندي فخيدات ديال الدجاج، هنا عندي مطيشه وبصله، هنا الربيع والثومه هي الثومه متتبعين، الفصوص راهم كبار بزاف. ايوا غادي صافي. هنا يا خوتي انا درت هاد الخيط ديال الدجاج وزدت هاد الضرب مع العنق، غادي نشرب البصيله. صافي متتبعين كيما شفتوا راني قطعت شلت دوك جوج بصلات، واحد الحبة مطيشه، وقطعت الربيع يعني القزبر المعدنوس الثومه، قطعتها غير هكا سنان. كاين اللي كيحكم كنقطعها غير هكا، وبعض المرات كترشق غير كنحكم. المهم الثومه علاش ما درتها جوج سنان، فراه الثومه كبيرة ما شاء الله، دوك السنان الكبار. دابا غادي ندير العطريه، غادي ندير معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه صغيرة ديال البزار، نص ربع، وندير شوية ديال مليحة حيت الدجاج راني حكاه بالملحه، ما غاديش نكثر الملحة، وندير الزويته غادي نقصلو ونخليه غير بشوية. دابا مازال الحال اخوتي، 4 3 4 قل القسمين، غادي نخليه يطيب غير بالمهل. هانتوما متتبعين انا درت العطريه، دابا غادي نردو يطيب ان شاء الله ويتقلى بشوية، وشاركوا معكم ما كيتقلى. فعلا البطاطا، البطاطا تبارك الله كبيرة ما شاء الله، هانتوما تبارك الله كبيرة، كاين راه شي كيلو ونص ولا 2 كيلو بطاطا. غادي نقطعها دابا نشوف متتبعين الطاجين. هانتوما راه كيغلي غير بشوية كيتغسلو. دابا غادي نستف الخضيره كما شفتوا اخوتي، انا استفت الخضرة ودرت شوية ديال الجلبانه الحارة، شوية الزيتون، شوية ديال الحامض اللي مرقده حتى هو عندي. ودابا راني كندير هكا هاد المريقه هنا، كندير المرقه على الخضرة هانتوما صافي. وغادي نشد على الطاجين، ما غاديش نحل عليه حتى نلقاه اخوتي طاب، حيت اخوتي الطاجين فاش كتبغي تحلي عليه الخضرة ما كطيبش دغيا ولا اللحم كيتكنزز. انا هذه هي الطريقة ديالي. صافي كنقدر الطاجين راه مازال ما كيغليش، غير بغيت هاد المريقه نديرها فوق البطاطا خزو هانتوما. راه خوتي البطاطا راه كيما شاركت معكم بزاف، غير انا درتها هنايا هكا في الجناب، تكيتها هنايا هكا في الجناب، هكا هكا تكيتها هنايا في الجناب، نعستها وعاد استفدت الفوقانيه. ودابا غادي نخليها تغلي بشوية باش يجي مع المغرب. وكما شاركت معكم البربره هكا تسلق، غادي ندير عصير الليمون مع البربره حتى يطيب الطاجين ونشاركو معكم المتتبعين. المتتبعين غادي جبت الميكا حليتها وقطعتها منها حتى اليد الاخرى، حيت غادي نطلع للسطح باش الوليدات بعدا الا جاو ما يحلوش على الطاجين هكا، باش الطاجين يطيب لي دغيا ما يجيش. وهذا هو الطاجين حازم راسو. هنا كيفاش التتبعين الطاجين راه تقلى، كاين كما كنشارك معكم كنغز هكا اللحم، ماشي الا كان جامد كندخل فيه ديك التشرميله ولا واخا ما يكونش جامد. هانتوما اختي كنغزو من هنا ومن هنا مزيان باش كيجي بنين من الداخل. صافي دابا تقلى مزيان، ندير المرق ندير شوية ديال الماء فاش غادي يطيب، حيت غادي نخضر البطاطا. البطاطا راكم عارفين كتحتاج كتشرب الماء، ضروري خصها مريقه فاش طيب. الطاجين كيما قلت لكم ما شاء الله كبير، يهز الخضيره ويهز المريقه. هانتوما نزيد شوية ديال الماء دابا ما نقي البطاطا هكا تخلى شوية تدخل هاد المريقه في اللحم مزيان، ونشارك معكم ان شاء الله الطاجين فاش خليه كيطيب. هنا البربره هكا طيب، راني رديت هاد الحبات البربره غسلتهم مزيان وقطعت لهم هاد الجدر ونغزتهم بالموس، هادو راهم كبار باش نردهم يطيبوا، ما غاديش نخليهم يطيبوا مزيان، يتسلقوا شوية ونقشرهم ونطحنهم مع الليمون، ندير عصير الليمون والبربره. ودابا غندوز متتبعين نشوف الطاجين بدا كيتقلى، هانتوما راه بدا كيتقلى. دابا غادي نحركو هاد اللحيمه، نقلبها هكا مع هاد الشرميله. صافي نخليه غير بشويه ما يتطلق، راه عندي جامد، ما يتطلق ان شاء الله ويتقلى. نجمع عليه هاد الشرموله مع العطريه. دابا غادي ندوز نجبد التصبين نشرب الحوايج على ما تقلى الطاجين. راها طابت، ما كما قلت لكم ما غاديش نخليها طيب بزاف، غادي نصفيها من هاد الماء خوتي فاش تساليو الخضره هكا، فاش تسلقوها ما تدوش تخليوها في الماء. الناس المبتدئين والناس اللي بحالي راهم عارفين، البنيتات المبتدئين. الطاجين ما شاء الله راه كيطيب، انت غير نقص راه كيطيب غير بشويه، واحد الريحه طالعه منه زوينه متتبعين الاساس. هانتوما صافي دابا راني طفيت عليه، راه الماء تقريبا. وهنايا اتاي راه كيطيب، درت النعناع وغادي نزيد واحد طوبه السكر فوق النعناع، خليه غير يطلع لقامه ونطفي عليه. صافي متتبعين دابا نتوما راه لقامه طالعه، صافي غادي نطفي باش ما تحرقليش لقامه. وهنا متتبعين انا طحنت البابا، هانتوما انا غادي نزيد عاود هذا في القرعه، وغادي ان شاء الله باذن الله غادي نحط نفطرهم، ما غاديش نشارك معكم الطبله، راني كل مره كنشارك معكم متتبعين العزاز. هنا راكم شفتوني درت الطاجين ديال الدجاج والبطاطا وجلبانه وخيزو وزوقته بالزيتون، ودرت بريد ديال الاتاي، وعندي البصره غادي نسخنها حتى هي، وخبيز ديال الدار. ايوا غادي نفطروا ان شاء الله وبالصحه فطوركم متتبعين العزاز. ما تنساونيش من like وال partage مع العائله والحباب فضلا من ليس امرا، واللي ما مابونيش في القناه تابوناو باش يوصلكم الجديد ديالي. ما تنساونيش اخوتي كتساولي اللايكات فضلا منكم وليس امرا. بالسلامه عليكم. شنو متتبعين العزاز، هانتوما ديال البصره ما شاء الله درت له زبيته بلديه، شويه د الكمون باش السخونيه، راني طافيه.